في خيمة أبها في خيمة أبها في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام، حضورا ومشاهدين وضيوفا على هذا المسرح المبارك في هذه الفعالية المميزة، خيمة أبها السياحية الدعوية في نسختها الثامنة، إحدى أكبر برامج المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. في هذا المساء الجميل في 26 من هذا الشهر، الشهر العاشر لعام 1437 للهجرة، أمسية شعبية كوكبتها ضيوف شعراء ومنشدون. أول ضيوف هذا اللقاء هو الشاعر عبد السلام الدهمشي أبو حور. الله يحييك أبو حور. الله يطول لي عمرك ويرحم والديك، كمل حالكم جميعا. يستاهل. شاعرنا الثاني حسن بن يحيى الشهراني، فالله يحييك. الله يسلمك. مرحبا ألف، حياك الله. من المنشدين، أول المنشدين الأستاذ والمنشد المعروف أسامة المانع، وهو نجم برنامج مكة يجمعنا والسارية في قناة بداية والمجد، فحياك الله أستاذ أسامة. الله يحييك ويبقيك. يا مرحبا. والمنشدين المعروفين الأستاذ والمنشد المعروف طارق السرحاني. الله يحييك أخ طارق أبو علي. طول عمرك يا أبو عور. مرحبا ألف. والمنشد الثالث هو علي بن حمران، فمرحبا ألف. الله يحييكم، حيا الله الجميع. الله يسلمك ويطول عمرك. حضورنا الكريم، في هذا المساء الجميل يزدان هذه الأمسية بقصائد وأناشيد وشيلات وبعض السوالف المميزة مع شعرائنا بارك الله فيهم. نبدأ مع أبو حور كونه الأكبر في هذه الأمسية، فالله يحييك أبو حور والمجال لك مفتوح. الله يجملكم ويرحم والديكم، وسال الله ورجيه يا من جمعنا في هذا المحل أن الله يجمعنا في الجنة على سرر متقابلين، وأن الله يسرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض، تواجدنا بينكم شرف وناموس لنا، وسال الله ورجيه أن الله يجعل فعلنا وفعلكم خالص الوجه. أبطال الحد الجنوبي لهم منا الدعاء ولهم منا جميع ما نمتلك في هذه الحياة، ولا بد نحن نبتدي ذا الأمسية الطاهرة بالوجوه النيرة بقصيدة للحد الجنوبي، يسأل الله ورجيه أن الله ينصرهم، وبإذن الله أن النصر قريب. يقول: سلامي على الحد الجنوبي حماة الدار، رجال تبيد المعتدي وتحمى داره، على سنة محمد رسول الله المختار، تصدر قوايم الأنبياء والله اختاره، ووصف دا همي وبي لين سابع جار، وعفاش جاب الحوثي وخام في جاره، فمرة يعاونهم على زمرة الثوار، ومرة يعود بالقنا ياخذ بثاره، مشتت وعدواني وجاهز للاستعمار، وخلى البلد يحتاج ترميم وعماره، وملبوسهم نيران عار عليها ستار، وذا اليوم جاب الله من يهتك استاره، فحط الملك سلمان للمعركة مضمار، ورحب عاصفة الحزم وسط مضماره، جعل دونها رجالا من الفرد للطيار، وحوش على البيداء وفي الجو طيارة. وسلامة الجميع. تسلم وتغنم وبيض الله وجهك. الله يجمل حالك، يستاهلون. والحقيقة أن الأبطال في الحد الجنوبي لهم منا الدعاء ولهم منا الشكر، نسأل الله أن يرزقهم حسن النية، وأن يرزقهم أن يصلح لهم نيتهم وذريتهم، وأن يأجرهم على ما يقدمون لهذا البلد ولهذا الدين، إنه على كل شيء قدير. ولا ننسى جميع أفراد الأمن في كل الثغور سواء داخل المملكة وعلى الحدود، نسأل الله أن ينصرهم وأن يوفقهم لكل خير وأن يأجرهم على ما يقدمون. دائما نبدأ بالشعار علشان المنشدين يأخذون راحتهم، يحمون قدامهم خط طويل وأصوات، الله يوفقهم. نبدأ معك يا أبو يحيى، فتفضل باللي عندك، الله ينور لك. أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يسعد مساكم جميع. رسالة شكر باسمي وباسم الأخوان وباسمكم جميعا على القائمين على هذه الخيمة اللي الآن في عامها الثامن، وكل سنة نشوف الجديد في مجال الدعوة وفي مجال الإرشاد وفي مجال الفعاليات اللي تخص الشباب، فالله يسددهم ويزيدهم مما أعطاهم ويبارك في جهودهم. رسالة بسيطة لهم، يقول: نبتدي باسم من فضله يعم الخليقة، والتحية تعم الحاضرين المقام،
خيمة أبها تجدد كل عام بطريقة، كل من زارها ردد لها يا سلام، وكل من عمل فيها حتى لو هي دقيقة ما له إلا أجزل التصفيق والاحترام. كل من عمل فيها حتى لو هي دقيقة ما له إلا أجزل التصفيق والاحترام. والله ما هي مجامل، والله إنها حقيقة، والثوابت تبرهن صدق هذا الكلام. من دوافع تقى قوم عراها وثيقة، قدموا مالهم وأوقاتهم باهتمام. ويا عسى شيخنا، ادعو جميعا للشيخ عبد الله الشهراني اللي كان أحد القائمين على تأسيس هذه الخيمة، أن الله يجعلها في جنات النعيم بإذن الله. ويا عسى شيخنا اللي الناس تتبع طريقه، منزل خالد للصالحين الكرام. أسس الخيمة ونجمه عرفنا بريقه 7 أعوام، والخيمة بنفس النظام. وسلامتكم جميعا. تسلم وتغنم وبيض الله وجهك، صح لسانك. أسأل الله يغفر للشيخ وجميع موتى المسلمين، وجزاك الله خير على هذه اللفتة الكريمة، بيض الله وجهك. منشدنا أسامة المانع، الله يبارك فيك. الحقيقة أنك أبدعت في كثير من المجالات، لا في المجال الفصيح ولا في المجال الشعبي. بدنا أن تتحفنا بما عندك كبداية لهذا المساء الجميل. الله يعزك. إذا كان الأخوان النشيد جاهز. جاهز، تفضل. توكلنا على الله. طيب على بال ما يجهزون الإخوان، إذا كان عندك ما عليه شيء غير المجهز فما في إشكال، ونعتذر عن التأخير فيه. هذه شيلة من كلمات الشاعر أخوي حبيبي سعيد الشواطي، وألحان صالح اليامي، وأداء ربيع اليامي. ما شاء الله. يا بقايا الصبر لا انت عجل بالفرج، والله ان الارض صغرت بعيني والسماء، لا تعود مثل حظنا معي قامي عراج، كنت انا وياه صلحا وذا اليوم اخصما. يا بقايا الصبر لا، يا بقايا الصبر لا، يا بقايا الصبر لا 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 انت عجل بالفرج، ساكن في داخلي وان بدا ضيقي خراج، لئن صرت المبصر اللي تعزوى بالعمى، ساكن في داخلي وان بدا ضيقي خراج، لئن صرت المبصر اللي تعزوى بالعمى. يا بقايا الصبر لا، يا بقايا الصبر لا، يا بقايا الصبر لا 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 انت عجل بالفرج. سلامتكم. تسلم، بيض الله وجهك ولا فضفوك، ما شاء الله لا قوة كبير. إلا الله بالله. يسلمك. أخوي طارق، بنبدأ بك الوحدة قبل أن تبدأ أنت وعلي في مشتركة، فنبدأ بك أنت الله يبيض وجهك. يسمح لنا علي، نحن أخرناه لكن جاري وهمون عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. يقول عيوني تباكى كأنها مرد المياح، تصب العباير عبرة تردف العبرة، عالمي عسى مجري المباكر والأرياح، عافي بدانها بيدها الأمر والدبرة، على صدرها بشويش يا مشرط الجراح، لا صار هي تعب جسمها غزة البره، يا دكتور بيدك روح ما هي مثل الأرواح، محاكيك ما عنده جلاده ولا صبره، ترى وده انه
قبل ما تجرح امه راح على المقبره من ساعته ويحفر قبره عساني فدا ما طا تعبها وهي ترتاح وجعلني مذوق فراق ذا الصوت والنبره. سلامتكم جميعا. تسلم وبيض الله وجهك. والحقيقة الأم لها الحب الكبير ولها القصائد العظمى الحقيقة، والوالدين جميعا. منشدنا علي بن حمران الله يحييك، وبدنا تتحفنا بصوتك الجميل مع الشباب الله يبارك فيهم. أول شيء الله يمسيكم بالخير. تعقيبا لما قال بحور نفذ خشمه، جنود الوطن لهم واجب علينا. وهنا بيتين بسيطة يقول: يا ساعتي خفي ويا دقات قلبي وثبوتي ويا بندقي رشي وخلي ساعة الحوث قريب. الأرض أرضي والرصاص الحارقة من بندقي ويا ذي القدم خفي فما صاب البشر غير النصيب. سلامتكم. تسلم وبيض الله وجهك، والله يجمل حالكم من يسمع، يستاهلون. أبو حور، الحقيقة أن الشباب لما يشوفون مثل هذا اللي أنعم الله عز وجل عليهم بالشهرة والخروج في الإعلام وأنهم يتصدرون للناس أمام الناس، يحاولون أنهم يقلدونهم، وأنت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولا نزكيك على الله. خير من يتمثل القيم للشباب ويخرجها للشباب عبر القصائد، عبر السناب شات، عبر الانستغرام. رأينا منك الحقيقة باع كبير جدا في بيان بعض القيم الأخلاقية والسلوكية للشباب، وبدنا نصيحة لمن يبحث عن الشهرة بأي كانت، سواء بالطريق الصحيح أو بغير الصحيح. اللهم صل وسلم على محمد. اللهم صل وسلم على رسول الله. أولا فمن رزقها الله بمتابعين وبشهرة فإنها له وعليه. صحيح. فإن كان إنسان واعظ، والموعظة ما هي تقتصر على الشيوخ أو أهل العلم، أو تقتصر على كل من عنده أسلوب أنه يوصل الكلمة. وإحنا في مجتمع عند الحين ولله الحمد واعد وواعي. قد الورع في 3 سنين يحذف بالجوال في صدر أبوه يقول ما فيه نت، وهذه نعمة وفي نفس الوقت نقمة، لكن نحمد الله ونشكره عليها. الحمد لله. وعساه أن نوجهها التوجيه الصحيح. بالضبط. وأنا ما وصلت والله المرحلة اللي تقول مثل ما تقول إني أوجه الناس، لكن حن نجتهد وعسى الله يكتب عملنا وعملكم خالص لوجهه. اللهم آمين، اللهم آمين، الله يجمل حالك. طارق ما قصر في قصيدة للأم، وبدنا عفوا الشيء عن الأم، إذا في قصائد عن الوالدين، الأب، الأم، أيا كانت تتحفنا بها. والله عندي الشايب الله يعطيه العافية ويسلم، يا رب. كان رافض إني أتوظف في الدمام، وقلت والله أبغى أتوظف يا بهلو في الخرخير. قال يا ولد يقعد معنا، حنا نبغيك بجنبنا وتخدمنا. قلت يا ابن الحلال أبغي أتوظف باللي هيبه. توظفت ذيك الأيام وقدري بمشي جيت أتوادع منه، وعندي الشايب خشن، والخشن هو اللي يصنع الرجال اللي مثلكم وشرواكم تقود الأمم. شرواك الطيب. أما اللي يقعد يبزى ولده لين قد هو في 80 سنة هذا مسكين. صحيح. جيت أتوادع منه، وكنا قبل لا أجيه كنت أشوف آباء الناس مع اللي معي في السيارة، والله يا بعضهم إنه يمسك ولده تقول إنه رايحين على الجبهة من المحبة وجيت عند أبوي قال أقول روح الله يستر علي، لا بدعي لك ولا بدعي عليك، والحبة من بعيد. اي والله. يا ابن الحلال قال شورك في راسك وما شفيت في ساعة، والله يستر عليك. ما شاء الله. والله خفت أنا وأنا أخاف من دعوة الوالدين، خاصة الوالد. صحيح. قلت للشباب اللي معي قلت الله يستر عليكم وأنا بلحقكم. كتبت لي بيوت الكلام ذا قبل يمكن 12 سنة. ما شاء الله. وقلت يا طول العمر السلامة أرسلها له، ثم أتوجه الكلام ذا في الصباح، توجه في العصر، قد إن شاء الله طاب الخاطر لا يجينا حادث في الخط ولا يجينا شيء. ما قصرت. اي والله. فكتبت فيه بيوت، وغنيت هذيك الايام في الجوال، ايام الجوال ال 95 ما ادري اللي قبل. ما بين له صوت. ايه. وقلت
ودعتك الله يا باهي اليوم ماشي يم الديار اللي بعيد مداها. يا ابو سعيد بشر عسى القلب صافي تصفى لي الدنيا وغيظك عماها. اليا رضيت ما عدنا اطراف مالي واليا زعلت انا اشهد اني بعاناها. والله ما وصيك غير راس مالي يمي بعد عمري ذبحني غلاها. واللي طلبت مطلوبها يستجابي من صغر سني قد غمرني وفاها. ويمه علي شلهون بروح واجي وكم من عليل سفرته من دواها. ويما انا برجوش لا جت صالي يحط المكبر واغتني يا غناها. يا غناه الوالده ما تكلم الا بالمكبر. عود والله دق عليك الله يوفقك ويستر عليك وحول لي 150 ذيك الايام. ما شاء الله ذيك الايام 150 وش تسوي؟ تسوى 10,000. الدليل رضا. سلمت بيض الله وجهك. أبو يحيى، من قصائدك الجميلة اللي فيها بيان لكثير من المعاني والأمور اللي الحقيقة أنه يحتاجها الكثير. القمة اللي كل ما فيها رمل. أبشر، أنا كنت باخرها شيء لكن أبشر. يقول يا طول العمر والسلامة هالقمة اللي كل ما فيها رمل وش فخرها وهي هيال في هيال لا هبذع ذا الهوى يوم وصمل يبيدها وتصير من نسج الخيال. في كم واحد في عيني أصغر من نمل وهو يحسب أنه مثل رؤوس الجبال لكن جاملهم على رجوة ومل تكشف حقيقتهم تصاريف الليال. وأنا مجرب والتجارب ما تمل تكشف لك الخيل القصار من الطوال. حتى الهوى مشيت دربه ما اكتمل أحسب أنه منتهي والدرب طال لكن خلاصة ما ظهر لي واشتمل. فكري عليه من التجارب يا رجال إن الحذر ساس الظفر بيت عمل وإن الثقة ما هي بهذا الوقت فال وإن الهوى جرح ودواء وإن الشمل لو يجتمع مرة افتكراره محال. لذا يعوض الرجل عن ساره ومل مواقف عند النشامة راس مال. وأنا ولو كاني على حملي جمل ما دامني مثل العرب في كل حال أخطي وصيب أسج وهوجس ومل فما أشوف نفسي شيء لله الكمال سبحانه. سلامتكم. سلمت بيض الله وجهك وصح لسانك ومن يسمع. أسامة عندك هدية للخيمة والشباب مجهزينها وأنت جهزتها معهم. فتفضل الله يبيض وجهك. وجهك ابيض. طيب انا بستاذنكم بقوم. تفضل خذ راحتك. اي نعم. هذا العمل ترى اول مره يظهر في هذا الخيمه وانا اتشرف والله. بيض الله وجهك شاكرين لك والله. الله يعز مقدارك. ونشكرك باسم الخيمة صح حقيقة. الله يعزك. توكلنا على الله. باسم ابويا اللي على فعل الوفاء والطيب ربي من كفوفه لمسة المعروف واحساس المهابة كف جود حاتمي وكف عمي كل نابي في العدم باسط يديه في العدم باسط يديه وفاتح للضيف بابا في العدم باسط يديه وفاتح للضيف بابا. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي خلق سبع شداد ومنشي يمزون السحاب. مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي خلق
7 شداد ومنشي يمزون السحاب، والصلاة على الرسول الطاهر السمح الجنابي، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، يا هجوسي والردي للشعر والهج السرابي، في دروب المرجله وابليس ما نتبع سرابه، يالله الهمني الجميل ويالله الهمني صوابي، في زمان ضيع العقل مع العالم صواب، في زمان ضيع العقل مع العالم صوابا. لا اله الا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، عد ما قد لاح برق وعد همل النصابي، عد آيات الله نجومه ومن يقرأ كتابه، عد آيات الله نجومه ومن يقرأ كتابه. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، بصدق الوافي حزام الظفر زبنا الصعابي، والقريب الغالي اللي ما جهل حق القرابة، باسم ابوي اللي على فعل الوفا والطيب رابي، من كفوفه لمسة المعروف واحساس المهابة، من كفوفه لمسة المعروف واحساس المهابة. لا اله الا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، كف جود حاتمي وكف يعم كل نابي، في العدم بسط يديه وفاتح للضيف بابه، والغدا للمدح طاري قلت ما يخطي جوابي، للمدايح قوم تزهى المدح والجمل ثيابه، للمدايح قوم تزهى المدح والجمل ثيابه. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، لبتي صبيان عسره علم اللي ما درابي، روس قوم غير رب الكون ما نحسب حسابه، والسلام ختام واحساس الفرح عم الروابي، والتراحب الجزيله قدر ضيفي مرحبا به، والتراحب الجزيله قدر ضيفي مرحبا به. لا اله الا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، مرحبا والضيف قدره في محان الصدر رابي، مرحبا بأهل الوفا والقلب يا موسع رحاب، يلا ادمح زلتي يا الله لا تقطع ثوابي، يا كريم كل خلقه ترتجي مدة ثوابه، والصلاة على الرسول الطاهر السمح الجنابي، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة. لا إله إلا الله المعبود عالم كل غابي، خالق 7 شداد ومنشي يمزون السحاب، والصلاة على الرسول الطاهر السمح الجنابي، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة، يا صلاة الله على محمد رسوله والصحابة. وسلامتكم. تسلم. الله يسعدكم بيض الله ويعزكم. وجهك، بيض الله وجهك، تستاهل. وهذا فخر وليس عنصرية، بيض الله والله وجهك. كلكم على العين والراس. بيض الله وجهك. وجهك ابيض الله أنعم يسعدك. بك وتستاهل كل خير، ومن يسمع يستاهلك طيب. والله يبيض وجهك ولا يهينك، وشاكرين ومقدرين لك هذا الاهداء الجميل. الله يسعدك، تستاهلون كل خير. اخوي طارق واخوي علي عرف عنكم ما شاء الله تبارك الله الكثير من الاناشيد مع بعض والشيلات، ودنا تتحفونا بشيله مع بعض. يقول
سلامي عليكم يا أهل العايد والذود، سلامي عليكم يا أهل البيت ورواقه، أهل البيت ورواقه. غلاكم قديم وكل يوم يمر بزود، غلاكم قديم وكل يوم يمر بزود، وحبيت وايدكم على حب سواقه، على حب سواقه. طبوع البدو من طيبهم ما بها منقود، ولدهم يجي سواق والبنت سواقه، والبنت سواقه. ظروف الحياة اللي صلفها عليهم كود، تخليهم يكدون للشاة والناقة، للشاة والناقة. ولكن مع ذلك يلاقون منها فوت، ولكن مع ذلك يلاقون منها فوت. وناسه وعمر بن آدم بيد خلاقه، بيد خلاقه. أنا مبطئ منهم وحبل الوصل معقود، على غير شفي والمعاليق خفاقه، معاليق خفاقه. جفا واحد غالي سجن بغير قيود، جفا واحد تغليه سجن بغير قيود. من الهجر له زنزانه وصده غلاقه، وصده غلاقه. مدام الهجر وارد ودرب المجي مسدود، من الهجر له زنزانه وصده غلاقه، وصده غلاقه. مصير العيون اللي سقت محجر وخدود، مصير العيون اللي سقت محجر وخدود. ونسقي بها غرس الغلا جذعه ساقه، جذعه ساقه. توقف بعد ما صار وصلك لها مسدود، وبعد الدمع وبعد دمع فرحتها بالاحزان دفاقه، بالاحزان دفاقه. سلامتكم. تسلمون، بيض الله وجيهكم، ما شاء الله لا قوة الا بالله، لا فضت افواههم، يستاهلون. ابو يحيى قطعتك من قصيده كنت محضرها، فتفضل الله يبيض وجهك. هذه والله أنا جتني رسالة يقولون نبغى البيتين، قصيدة البيتين اللي سجلتها مع بحور في السناب، ومن رجان غالي وبحور غالي في بنجيبها. تسلمون وتغنمون جميعا. يقول الدور صكات الليالي ويتبين ما غبى، والخاسر اللي طاح حظه لا يعان ولا يعين. كنه من أمه جابته ما قد مشى ولا حبا، إن كان ماله في دروب المرجلة دبك وحنين. ولا الكفو لو تطلبه في عرش بلقيس بسبا، يقول أجيبه خابت أم المصطغي في طرفه عين. أحر من جمر الغضاء وحد من حد الشبا، واسرع من الطلقة على الفزع عشيرة الغانمين. وجواد مثله في المراجل ما عثر ولا كبا، ولو كبا قلنا فدا، والعذر من مثلها سمين. الكفو ذخر الكفو ولا اللاش يخسى ويهبى، له بذخر ولا نبي منه رخيص ولا ثمين. بين الضرار ومسجد الإسلام الأول في قبى، هذا بلا قبله وذاك الله كتب له قبلتين. ومن شان حمزة فرده الثاير ما يطلق في الخبا، نضحك مع بعض العرب ونسوي لنا غافلين. وابدا مبادئ العمر درس ذاخر انه من الصبا،
من راس بوي الراسي، الله يجعل أيامها سنين. زلة رفيقي ما تصدر في بيان وفي نبا، أحاول أسترها ودمدمها من يسار ويمين. الله عطاها 4 تحت بند التغاضي للغبا، والخامسة ما عاد من دون الحلوق إلا اليدين. وسلامتكم جميع. تسلم وبيض الله وجهك، والله يبطي بيوم الشر. اللهم امين. والدينا والدينا. اسلم يا ابو حور، بعض القصائد وبعض السوالف الزينه الله يبيض وجهك تتحفنا بها. ما تقول رجعت من مشوار طويل وانا ذاك اليوم تعبان، وترى نومة التعب يجي لها ثمرة ويجي لها منافع كثيرة. حلمت بالملك سلمان الله يعطيه العافية ويخليه لنا تاجا على رؤوسنا. امين. وكني في الحياة. قال عندك قصيدة؟ ولا تحاكيت ولا حرف تقولني ما أعرف أتحاكى في الحياة طول. قال تبي شيء؟ والله خليت الرجال لا رديت عليه ولا شيء. صحيت يا طوال الأعمار ورحت لرجالنا شرواكم وملوح الطوار الشرواكم علومهم. قالوا ايش علمك؟ قلت والله حلمت بالملك سلمان. قالوا قل لا إله إلا الله. قلت والله حلمت بالملك. قالوا هذا ملك الموت. قلت عدلوها. قالوا لي يحلم بالملوك هذا موته قريب. إني أدق أسبوعين ما غير أسير على رجلي ذا الحوادث وذا اللي لا يقطفون قدر ولا شيء، ولا القدر هو جاي. وتبت من كل شيء. اي والله بعود كتبت فيها بيوت. اسلم. قلت استوى جوي وزان القاف والماقف دعاني. وام سالم غنت بصوت يدن الهاشمية. يا بنات الفكر هاتي من جزيلات المعاني مفردات تفتخر فيها الحروف الأبجدية. والشوار الطائعات اللي ولا هبت عصاني. نعمة من عند رب الكون خلى قلب رية. أحمده لا من خذا مني ولا منه عطاني، وارتجيه روف بلا صرت من تحت الصلية. شاعر يبني قصيده مثل بنيان المباني تحت عود الراكب جنب الغنم والشاذلية. يضطرب لمقابل الشيخان وطوال اليماني مثل ما أنا سيدي سلمان قابلتك هنية. مرحبا بك يا المليك ابن الإمام الصيرماني، راعي الشورى السديد أبو اليدين الحاتمية. الشجاع اللي بنى التاريخ في بحره مواني، والسفن ما همها صوت الرياح الموسمية. صقر شيهان تعدى الجدي وسهيل اليماني، هيبته غطت نجوم الأرض ونجوم الثريا. فارس يعسف مهار الخيل ويحب الحصاني، ما يجيب إلا الأصيل من الخيول اليعربية. والمليك اللي سكن حبه سراجيف المحاني، وارخصت الأرواح لعيونه وصرنا له ضحية. حافظ لكتاب ربه ما جفا صوت الأذاني، واشترى دار البقاء وابتاع دنيانا الدنية. دام عز ملوكنا وانتو عريبين المجاني، يا صدى صوت المواطن والوطن واهل الحمية. وسلامة الجميع. سلمت وبيض الله وجهك وصح لسانك ويستاهل ابو فهد. واسال الله يحفظه ذخرا للاسلام والمسلمين ويعطيه طولة العمر في الصحة والعافية، ويجعله نبراس لهذا البلد المبارك وجميع بلاد المسلمين. الأخ أو الابن عمرو بن هاني القاضي، عمرو بن هاني القاضي من خلف الكواليس، الله يوفقكم، له نداء داخل الكواليس، أسأل الله يحفظنا وإياكم. الآن أعزائي المشاهدين وأعزائي الحضور، رحبوا معي بالنجم المعروف والمنشد أبو الغريب، فحياك الله ومرحبا ألف. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ سلمة. كيف حالكم؟ طيبين؟ كيف حالك؟ مساكم الله بالخير جميعا. كيف حالكم؟ طيبين؟ أهلا، حياك الله أبو الغريب، الله يحييك، الله يبارك فيك. كيف حالكم؟ حياك الله. طيبين؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخير جميعا. تبغون اقدم واقف ولا اجلس؟ لا تفضل تفضل تفضل. الله يحييك. مرحبا. ارجع مكانك يا ابو. ارجع بجي بينكم. لا تعال تعال. الله يحييك ابو الغريب ومرحبا الف بين اخوانك، وشرفنا بك ضيفا عزيزا وغالي على هذه الخيمه المباركه. الله يسلمك ويبارك فيك، والشرف لنا ومساكم الله بالخير جميعا. ونعتذر للحضور الكريم نيابه عنكم من زحمه الطريق والاشغال في وقت موسم امطار وبعد المسافه، فالله يحييك ونقدر لك مجيئك وتلبيتك للدعوه. الله يجزاكم خير، وسعيد جدا بلقاء هذه الوجوه النيره وهذول النجوم الشباب. حقيقه احنا نعتبر من الجيل من الشيبان الحين. فالله يعينكم على صوتي طبعا بعد هذه الأصوات الشجية. الله يحييك. وأنا كان والله عندي ظرف وأعتذر للتأخير، ولكن أقول والله لولا محبتكم ما جيت من بيتي، والله لولا محبتكم ما جيت من بيتي،
ولا تغربت من ناس إلى ناس. فيا هلالي ويا شمسي ويا قمري ويا غصينا من الرمان والياس، إن كانوا حلفوك ألا تكلمني، اكتب خطابي لكم في سفح قرطاس، واكتب على جانب القرطاس بالقلم لا يرحم الله من لا يرحم الناس. بيض وجهك ولا فض فوق. هذه تسلم وتغنم. هدية بس للإخوان حضور ذا. أول مشاركة علشان ما نطول عليكم. تسلم. في قصيدة عن جنودنا المرابطين على الحدود، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم آمين وأن يثبت أقدامهم وأن يتقبل شهيدهم يا رب. ولولا الله سبحانه وتعالى ثم هم ما كنا في هذه الخيمة ننشد ونطرب ونتسامر، فنسأل الله أن يجزيهم عنا خير الجزاء وأن يعيدهم إلى أهلهم سالمين غانمين. آمين. هذه قصيدة نسأل الله فيها أن يحفظ الخليج بشكل عام، وأن يديم علينا وعليكم الأمن والأمان، وأن يعم بالخير على بلاد المسلمين جميعا، وأن يصلح حال المسلمين في شرق البلاد وغربها. لا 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 يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. شبه الجزيرة حظها قام يوم اتحدنا والرضا تام، وإن جاء نهار فيه ريبة من دونها به درع وحزام. شبه الجزيرة حظها قام يوم اتحدنا والرضا تام، وإن جاء نهار فيه ريبة من دونها به درع وحزام. يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. عنا اتحدنا والخطر زال غصب على الحساد الأقزام، حنا جسد واحد وله روح، حنا الخليج بروح الإسلام. حنا اتحدنا والخطر زال غصب على الحساد الأقزام، حنا جسد واحد وله روح، حنا الخليج بروح الإسلام. يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. يالله يا منشي السحابي يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله واسبغ علينا فضل ونعم. حنا العرب وصل العروبة أهل القنا وخيول وحسام، أهل الحروب أهل الشجاعة يوم اللي قامع
من الأخصام. حنا العرب وصل العروبة، أهل القنا وخيول وحسام، أهل الحروب للشجاعة، يوم اللقامع من الأخصام. يا الله يا منشي السحابي، يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله، واسبغ علينا فضل ونعم. يا الله يا منشي السحابي، يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله، واسبغ علينا فضل ونعم. واحفظ علينا الأمن يا الله، طيلة ليالينا والأيام، واهلك بقواتك عيدانا، اللي يبون نعود الأقسام. واحفظ علينا الأمن يا الله، طيلة ليالينا والأيام، واهلك بقواتك عيدانا، اللي يبون نعود الأقسام. يا الله يا منشي السحابي، يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله، واسبغ علينا فضل ونعم. يا الله يا منشي السحابي، يلي بحال الخلق علم، تحمي الخليج وتحمي أهله، واسبغ علينا فضل ونعم. لا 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 بيض الله وجهك، تسلم ولا فضفوك، ما شاء الله يديم علينا الألفة والمحبة والاتحاد بيننا. اللهم آمين. وأن يدحر عدانا إنه على كل شيء قدير. اللهم آمين. علشان نميز بين الحاضر والماضي، جارك طارق من عندك، ودنا بالزامل إذا كان متوفر أو اللي. يا طير يا حايم على جوالها نوف برتبي، ما ترحم العاشق ولا تنعى الجريح. المعذرة صار فيها ما في إشكال، لخط بين اللحنين. بيض الله وجهك. يا طاير يا حايم على جوالها نوف برتبي، ما ترحم العاشق ولا تنعى الجريح. لا والله لا خيام الحزن الشديد وزدت تبي، ويا والله اني من على الفرق وبصيح. يا طاير كانك طعتني، يا طير كانك رفت بي، حول على دار بها العذب والملح، من خلف شباك الهوى غرد ولا جاك الضبي، بلغ سلام ليس قام حاله طريح، بلغ سلام ليس قام حاله طريح. سلامتكم جميعا. سلمت، بيض الله وجهك، الله يجمل حالك. أسامة، أتحفنا باللي عندك، وإذا فيه من الشيء
الشعبي العام، كونك ما شاء الله تبارك الله تخلط بين الفصيح والشعبي، شو اللي ترغبه؟ الله يسلمك، كيف حالكم؟ طيب. اولا ما ودنا والله نغير موضوعهم، الله يبيض وجهه اللي فتح الموضوع. وجهك. جنودنا صلى الله يرد لنا المسالمين، قولوا امين يا رب. وان يحفظ لنا مليكنا ويعزه ويعز عليه. امين. هذه قصيده من كلمات الشاعر عبد الوهاب جابر عسيري. طيبين. ونعم. الله يجزاك خير. وأدائي. ما شاء الله. يا الله عنا نصرة الدين يا رب، يا الله عنا يا رب، تنصرنا على كل طغيان، يا رب تنصرنا. حنا نزاحم بعضنا ساعة الكرب، حنا نزاحم نقبل كما يقبل على الموت شجعان، نقبل كما يقبل. طبقة عالية بنزلها. بايعتنا سلمان فالسلم والحرب، يلي تعادينا ترى بنت سلمان. حنا نذود عن الثرى بندق وحرب، حنا رجوم من السما بأمر سلمان. حنا جنوب المملكة شرقها وغرب، حنا الشمال ويا أحمد الصدر قرآن. حنا شروق العلم وشموسكم غرب، توحيد رايتنا على بكل الأوطان. حنا حماة الدين والأرض والعرب، حنا ثبات أقدامنا يهز فرسان. حنا نزاحم بعضنا ساعة الكرب، نقبل كما يقبل على الموت شجعان. يشوش راسي كأن ما شفته السرب، يرمي فتيل الموت في قلب عدوان. الصقر لا من هاد من صدته شرب، وترعد فوارس فرسها بصدر طهران. القادسية بعد ذي قرن أكبر، ضرب من الأمثال تاريخ الأزمان. لا للتفاوض قالها سعود، والحرب نوع من أنواع الحوارة ميدان. صح الخليج أوطان، وإن جيت للقرب تلقى الدماء تجري بنا وسط شريان. يا دولة الإسلام يا قادة العرب، نوقف تحية مجد لصقور سلمان. يا دولة الإسلام يا قادة العرب، نوقف تحية مجد لصقور سلمان. نوقف تحية مجد لصقور سلمان. سلامتك. الله وجهك. سلامت، يستاهلون. ما شاء الله ينصرهم. الله وجهك. أبو يحيى، الكثير من القصائد لها مناسبة وتكون قريبة من القلب أكثر من غيرها، والغالب يفكرون أنها لابد أن يكون فيها يعني مشاعر جياشة لحدث معين أو من هذا القبيل، لكن بشكل عام وش أقرب القصائد القريبة من قلبك؟ والله الشاعر غالبا يحس أن قصايده مثل بناته، فيها اللي يحبها واجد وفيها اللي يحبها شوي وفيها، ولكن غالبا أقرب قصيدة تكتبها هي تكون أقرب شيء لقلبك لأنها قريبة من مثل آخر العنقود. مثل آخر العنقود. يا سلام عليك. في قصيدة أبو حور رقد وقابل الملك سلمان، وأنا رقدت وقابلت حزني وتفاهمنا أنا وياه، وبشركم الحين صلحنا إن شاء الله. يا سلام. طبعا احنا الشعار شوي حساسين. يقول يا حزن وش بقيت مني للفرح، يا حزن وش بقيت مني للفرح، خذيت ثلثين العمر ولا كفى، خليتني في وضع صعب ينشرح، ونحت حالي مثل ما نحت الصفا، أبني لبكرة حلم واصبح قد سرح، أفا عليك تسرح أحلامي، أفا ما فيه شريان بقلبي من جرح، وما فيه نور في حياتي من طفى، ما باقي إلا سلك شعري ما قرح، واخشى لكون الحزن في بحرها طفى. يا حزني يا حزني اسمعني وجاوبني،
وروح. من هو الحزين؟ من هو المريض اللي موده بالشفاء؟ يا حزني اسمعني وجاوبني وروح. من هو المريض اللي موده بالشفاء؟ فإن كان باقي به مجال للفرح ولا فضعني على فراش ودفى. وسلامتكم جميعا. سلمت وبيض الله وجهك. والصلح خير وبيض الله وجهك. صلحنا بالشركة. الله يجعلك تسلم. أبو حور، معلش يا علي بنرجع لك الله ينورك، لكن قبل أن أنسى وفيه طلبات كثيرة له ولا أبو غريب. يقولون لك تجيد اللغة الهندية أو اللهجة الهندية أو شيء من هذا القبيل. جميع اللغات ولله الحمد. بيض الله وجهك. شرق آسيا كلهم. نعم، وأنا قد جبت موال وتحديت فيه المواطنين كلهم. يا سلام. أبشرك ما حد ولا حد جار، لا شاعر ولا غيره. أول شيء قبل ما أبدأ في الأمور ذي، فأبو غريب جيته هذا اليوم والله أنها ناموس لي قبل أن يكون ناموس للمحل. يرفع قدرك. الرجال هذا اشتهر في وقت، وحق أن ذا الحين متابعين ذا الرجال على الملايين، على 6 مليون. اشتهر في وقت كنا نروح 5 عوائل 6 عوائل، نروح الناس من ثيابها انتلفت للتلفزيون. يعني صنع من نفسه نجم في وقت صناعة النجوم صعبة. فالله يوفقه ويعطيه العافية. والله نحن كنا زمان يستاهل. والله نحن كنا زمان نبغى نعرف ايش اسمه ولا من هو منه، من زين علومه ومن علمه الغانم. عليك زود، الله يرفع قدرك. وكنا في زمن يعني مثل ما تقول البحث عن النوادر صعب. صحيح. قصدي يوم ضربت ابها. اي والله. يوم شو اسمه الشطرطون ولا الحياة والله يكتب لنا وانتم خير ونحبك بالله يا ابو غريب. الثانية، فعندي موال انا جلست في مجلس والعرب عيلوا ينتبهوا لي، وانا اعطي القصيده وكل يوتوت مع الثاني، فلا بد انك تطلع بشيء غريب ينتبهون لك المواطنين كلهم. اسكتوا عيوا والله فاز عاجها. سنقناي سنقمارندينا لا باغيت اسج واسلام السالين، تعرض لقلبي ما يسبب معاناة. هذا اللي يقول الرجال ولا ما بلك العلم طيب. جمل حالك، الله يطول عمرك. وفهم اللغة يعني ما انتبهوا ما قصروا. أنا كان عندي ابن عم اللي ترى الفلوس تطغى على النفوس، وكنت أنا وياه ربطتنا المتوسط والثانوي ما شاء الله، ولا يدوروا لها إلا معي، وأهلي ما يدوروا لي إلا معه، ما نروح من بعض. ويوم جت الدنيا والرجال يبيع ويشتري ومنهم وفقها الله ومنا الرجال تغانى قد معه مصنع بلوك والله يستر عليه ولم يسمع مسحب على ابو حور. اي والله ان يرقب منه الجيت ولا الاتصال ولا الدنيا الله. مشى رجال، وترى بعض الرجال يرمي بالكلمة ولا يدري ايش معقباتها. فجاني رجال عندي قال يا اخوي انا ذكرتك عند ذاك الرجال. قلت يا اخوي اين عادك انت وابو حور ايام الددسن وايام كل يوم وانتم في شعب وكل يوم وانتم في تمشيه وكل. قال الله لا يعيد ذيك الايام انا وياه. ما شفت ايام الفقر على عهده والعنا والله قلت للرجال تعال انت الحين افتنت بيني وبين الرجال، خلوني يعيش مع الناس يحبهم ويحبوني. تكفو معك امرين، اما انك رجال وديت القصيده ذي له، حاول انك رجال خليتني ادق عليه ذا الحين واعلمه بالعلم. قال تكفى الا بوصل له القصيده. قلت بيض الله وجهك. وقلت وش جاك مني يا ابن عمي وانا اخيك والعمر يفنى والليالي سريعه، ما ظنك بتقطع من الغرس ساقيك والعقل لابن ادم يسد الذريعه، والمال لا جابك فلا هو موديك كل يواجه في حياته صنيعه، لكن علي العار ماني بناسيك ولا يفرقنا ما قصر ربيعه، واستغفر الله ما تناسى مباديك يا نسل شيخ اهل العلوم السليمه، ويبشر بعزه فالملاقى مخاويك منصى الشيوخ الطايعه والمطيعه، واليوم وضح ما قفك وابد خافيك واللي شارنا بالغلا ما نبيعه،
فلك علينا حق فابشر ونرضيك في سلم بن آدم ونور الشريعة، وكان على وصلك شفوق وناديك، ترى الواصل يبري جروح القطيعة. فجاني الرجال للبيت بصندوق هيل، وجاني بمقضى، وجاني وقال عليك وجه الله أي شيء تبغاه فأنا مستعد. قلت كان معه في جواله خلفية يقول أستغفر الله أستغفر الله جواله. قلت ذا الحين ولا يخليه ينطق الاستغفار ولا شيء، يرد على طول. هذه بيض الله وجهك ووجهه ويا مازال. هذا العلم الغانم الطيب. ونظلينه معنا منشدنا علي، وبنرجع لك يا ابو غريب بعد اذنك. تفضل. شيلة من عند علي ونرجع لك. عقب صبيين يحط العذر قدامه، لا جوه غرامته ولا عوانيه، وكم شيخ قوم ما لا درجاه من اختامه، يمناه عافناه وهقواته دناويه، وكم من فقير تحقر الناس هندامه، والياعتزى تقلب الدنيا عزاويه، والياعتزى تقلب الدنيا عزاويه. بيض الله وجهك وصح لسانك، الله يجمل حالك. أعزائنا المشاهدين والحضور، فاصل بسيط ثم نعود إليكم مشيئة الله عز وجل. في خيمة أبها. السلام عليكم. حضور خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الثامن، أتمنى لكم وقتا مفيدا وممتعا في برنامج أسمار وأسفار، وأحييكم من جامع السلطان أحمد بإسطنبول تركيا، أخوكم عوض آل زاهر. ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم زوار خيمة أبها السياحية الثامنة، أرحب بكم في هذا المساء في برنامج أسفار وأسمار، نأمل أن تجدوا فيه المتعة والفائدة. أهلا وسهلا بكم، أخوكم حسن علي كير. ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم خيمة أبها السياحية في برنامج أسمار وأسفار. أحييكم من تنزانيا، لؤلؤة أفريقيا المفقودة منا يا العرب، معجزة الأرض ما شاء الله، جنة وجمال. حياكم الله وأهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم حضور خيمة أبها السياحية في عامها الثامن في برنامج المساء أسمار وأسفار. أرحب بكم وأرجو لكم وقتا ممتعا ومفيدا. أخوكم يزيد آل مشافي، وزنجول تركيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم ضيوف خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة من جنوب الفلبين من مدينة بلوان. أتمنى لكم أوقاتا سعيدة مع برنامج أسمار وأسفار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساكم بكل خير، ورحب بكم زوار خيمة أبها الثامنة في أمسية أسفار وأسمار. أتمنى لكم ليلة سعيدة. أخوكم المهندس أسامة يحيى مشيبة من مدينة بوسطن، الولايات المتحدة الأمريكية. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم زوار خيمة أبها السياحية في برنامج هذا المساء أسمار وأسفار من مدينة الضباب، أبها مشيع مطر. إيمان يبني الأخلاق، ترفيه يسطع إشراقا. إيمان يبني الأخلاق، ترفيه يسطع إشراقا. وقلوب بالحب تسامت في خيمة أبها تتلاقى. وقلوب بالحب تسامت في خيمة أبها تتلاقى. هيا كي نحمي دولتنا. أهلا ومرحبا بكم حضورنا الكريم ومشاهدينا الكرام،
ومرحبا بكم في أمسيتنا الشعبية لهذا المساء الجميل. نعود لضيوفنا الكرام ولضيفنا المتجدد والقديم الجديد أبو غريب، الله يحييك. هنا طلبات والله كثيرة من الإخوان الكرام، ومن ضمنها قصيدة يا جار الله أو نشيدة يا جار الله، فعاد الخيار لك والمجال لك مفتوح. أولا سعيد جدا والله بلقائكم الليلة، وأنا أشوف أكثر الحضور من الشباب، فأرى أن من الأمانة علي بحكم تخصصي أن أبلغكم رسالة يا شباب. بيض الله وجهك. أهم من الشيلات يمكن رؤوسكم قضامتكم من كثرة اللي يشلون والمنشدين الحين يمكن تلاقي عند كل إشارة بعد قد كنت رفع القزاز من الشيلات ومن صجتها. أهم من هذا الأمر كله يا شباب، أنا طبعا دكتور في مركز مراقبة السموم ومسؤول عن وحدة مراقبة السموم في منطقة عسير. ما شاء الله. طبعا يا شباب انتبهوا، وللآباء الأفاضل انتبهوا الآباء لأبنائكم. يعني انتشر الآن في المدارس اللي الشمة والتنباك، وما يعرفون الشباب إيش خطورتها، ويمكن كثير حتى من المتعلمين يتعاطونها من دون ما يعرفون إيش خطورتها. التنباك يا شباب والله الذي لا إله إلا هو، يا شباب اسمعوا، التنباك إنه يحتوي على 28 مادة مسرطنة. 28 مادة مسرطنة موجودة في التنباك، ولذلك اللي يلقم التنباك لا قدر الله يكون عنده قرحة الفم اللي يسمونها الماوث ألسر، لو قدر الله عنده تقرح في الفم ولقم التنباك والله خلال أسابيع تنقلب هذه الخلية المتقرحة إلى خلية سرطانية. ولذلك نسأل الله أن يحمي البلاد والعباد في السنوات القادمة، لأنها أصبحت الآن تباع، يعني كانت زمان بالدس يبيعونها، وعلى فكرة تروح عليها جزاء، عليها 6 شهور يعني لتمسك معه، تروح عليها حكم. لو أرسلت لنا وأرسلنا تقرير أنها ثبتت مادة تنباك عليها 6 شهور. أيضا الشمة فيها مادة حارقة اللي هي مادة الصوديوم كربونيت، هذه المادة أيضا لو أتت على اللي هي النورة موجودة عند مواد البناء، النورة تعرفونها، هذه المادة لو جت على في خلايا الفم على خلية متقرحة والله خلال أسابيع تنقلب إلى خلية سرطانية. ولذلك انتبهوا يا شباب. أيضا كل الحبوب الأبيض اللي يسمونها أبو ملف أو لكسز أو في إكس آر، الآن يسمونها بمسميات كثيرة اللي هو الكبتاغون، حبوب الكبتاغون كلها والله اللي موجود الآن في السوق أصبحت تضاف عليها مواد مهلوسة. ولذلك تشوفون هذول يكثرون الآن اللي نسميهم الآن ملاحيس في الشوارع. نسأل الله أن يعافينا ويعافيكم ولا يبتلي لنا حبيب ولا ولد. لذلك انتبهوا لشبابكم، حتى البنات الآن أصبح من البنات مدمنات، يسمون الحبوب عندهم هناك المروجات اللي يدخلون لهم الحبوب يسمونها القشطة عند البنات. في بنات مدمنات لا تستغربون من هذا الأمر. لذلك كل واحد ينتبه لأولاده والبناته وين يسهرون إيش معهم. الشباب اللي في الجامعة انتبهوا من تعاطي الآن في علاج اللي يستخدمونه الشيبان للأعصاب اللي اسمه اللاريكا. هذا الآن ثبت إن مادة تسبب الإدمان، وأدرجت الآن يعني ما تباع الآن في الصيدليات، كانت تباع إلى قريب إلى قبل أشهر تباع عادي في الصيدلية، أدرجت الآن من ضمن المواد المخدرة وتنتشر للأسف بين شباب الجامعة، اللي هي دواء اللاريكا اللي يستخدمونها الشياب الله يشفيهم كبار السن اللي عندهم مرض في الأعصاب. لذلك انتبه إذا شفت ولدك يستخدم هذا الدواء اللي مكتوب عليه لاريكا انتبه، ترى هذا زي أبو ملف، زي الحبوب البيضاء. هذه معلومة بسيطة بس للشباب ينتبهون فالله يوفقهم. طبعا احنا نتكلم بعد اذنكم عن الشيء الان، بنعطي شيله من اللون الشعبي علشان بعض كبار السن اللي يحبون الشيلات الشعبيه، وهي على لون من الوان منطقه عسير. وهي هذا الشاعر يقول، طبعا هذا الشاعر بعد ما كبر في السن في ينعى الماضي وانه قد كان شباب وماذا الحين انحنى ظهره وما عاد لله، قد كان حق مساري وكان حق صحبة نقا مثل ما انتم عارفين الله يغفر لنا ولهم. فيقول الشاعر في قصيدة شايب وانحنى عوده، نعطيكم اياه ولا بغيتوا تقومون تعرضون شيء ما في بس. على خفيف. تفضل يا شيخ على خفيف. على خفيف. منك. وانت في محل. وانتم مكانكم. تفضل يا ابو. عندي الشايب نستاذنه بعض الأحيان أقول نبغى الفلكلور الشعبي على خفيف. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 شايب وانحنى عوده في الهوى كنت متحدي وبدا اليوم متردي شايب وانحنى عوده يا لا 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 يا لا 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 لا
شايب وانحنى عودا يا لا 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 شايب وانحنى عودا في الهوى كنت متحدي وما باليوم متردي شايب وانحنى عودا يا لا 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 يا لا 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 شايب وانحنى عودا يا لا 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 يا لا لا. طبعا هذه بس بسيطة تهيئكم شوي. الآن طبعا فيه للشباب ولكم كبار السن، طبعا فيه انتشرت شيلة اللي هي واكبدي، اللي واكبدي اللي من الهجران من فطران. طبعا شاعرها كان يتكلم عن الحب والعشق، فأنا طلبت من أحد الشعراء اللي هو الأخ فكر الإسلامي الأخ طارق الحسين أن يكتب لنا قصيدة في حب النبي صلى الله عليه وسلم وعلى لحن واكبدي، فنسمعها الآن إن شاء الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم بالحبيب عليه الصلاة والسلام، وأن نشرب من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم تفضل يا فواز. واتبدي يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم السر والنيات ما أخفت. يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم السر والنيات ما أخفت. تقبل من العبد لا قصار معك عذرا، ترحم عيون من الهمة لما كفت. ترحم عيون من الهمة لما كفت. يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم السر والنيات ما أخفت. تقبل من العبد لا قصار معك عذرا، ترحم عيون من الهمة لما كفت. ترحم عيون من الهمة لما كفت. ما لي على الحب من تدبير أو دبرة، من ذاك يعرف نار الشوق لا شفت. يلا عسى تعطي الملهوف لو نظرة، تشفي جروح من الهجران ما خفت. تشفي جروح من الهجران ما خفت. ما لي على الحب من تدبير أو دبرة، من ذاك يعرف نار الشوق لا شفت. يلا عسى تعطي الملهوف لو نظرة، تشفي جروح من الهجران ما خفت. تشفي جروح من الهجران ما خفت. يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم السر والنيات ما أخفت. تقبل من العبد لا قصار معك عذرا، ترحم عيون من الهمة لما كفت. ترحم عيون من الهمة لما كفت. يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم السر والنيات ما أخفت. تقبل من العبد لا قصار معك عذرا، ترحم عيون من الهمة لما كفت. ترحم عيون من الهمة لما كفت. لي صاحب في ديار النور والهجرة، للقلب قبل وروح الروح لحنت. سيد الخلايق من خير البشر أسرى، لو صاحي في علي نجوم السما لبت. لو صاحي في علي نجوم السما لبت. لي صاحب في ديار النور والهجرة، للقلب قبل وروح الروح لحنت. سيد الخلايق من خير البشر أسرى، لو صاحي في علي نجوم السما لبت. لو صاحي في علي نجوم السما لبت. يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة، يا عالم
السر والنيات ما أخفت تقبل من العبد لا قصار معك عذرا ترحم عيون من الهمة لما كفت ترحم عيون من الهمة لما كفت يا ربي يا راعي الأقدار والقدرة يا عالم السر والنيات ما أخفت تقبل من العبد لا قصار معك عذرا ترحم عيون من الهمة لما كفت ترحم عيون من الهمة لما كفت. بيض الله وجهك صح لسانك وتسلم وتغنم الله يجمل حالك. منشدنا علي الله يوفقك ودنا تتحفنا وإذا في شيء أنت وطارق بعد اللي تشوفون المجال لكم مفتوح. أنا أحببت سوا وأنت يا أبو علي تفضل. بيتين بسيطة يقول ليت فارخا والحمام عصر ما عاد يسجع نقض جروح قلبي والعناء والمواجع يا حسرتي يا ليت ما فوت يرجع بس ما هو براجع بس ما هو براجع. سلامتكم جميع. سلمت وبيض الله وجهك. علمتني سودا الأيام معنى الاجتماع وإن فالوحدة هادم للنفوس وللطموح وعلمتني كيف وجه تلبس بالقناع يزعم الطيبة وهو صدره بغله يفوح صل واسعد في حياتك وخلى الاصطناع ودماح الزله ولا وضمتك خلك صفوح القبر مترين طوله وعرضه بالذراع والجزا حسب العمل لا مفر ولا جنوح القبر مترين طوله وعرضه بالذراع والجزا حسب العمل لا مفر ولا جنوح. سلامتكم. سلمت وبيض الله وجهك. نختم بآخر قصيدة عندك أبو يحيى. نأخذ من جميع المشاركات لكن كخاتمة بما أنها ختامية بنحاول أنها يكون فيها رسالة. الله يبيض وجهك. بعض الناس وده بالجميل وده أنه ما يسبق على الطال أحد ولكن إذا جت عند المال قلبه يمسكه. فعندي قصيدة اسمها عباد الدراهم بسمعكم إياها. أقول من يردعه دون الجميل المصاريف من يردعه دون الجميل المصاريف جعله فدلي لن ذكر ما نسيته هل لي يسوق المال باسم المعاريف ما ينقصر عن شيء مهما نصيته لي في الرفيق الكفو فخر وتشريف ولا الردي لي فيه نظره مقيته وبحر التجارب ما يوصل على السيف إلا رجال صام له مستميته وأنا مشيته والخلاصة بلا زيف لقيت علم وافخر النية لقيته قلوب عشاق الجمايل مواليف وقلوب عباد الدراهم شتيته يا رحلة الصيف البلا لانتهى الصيف ما لقي راعيها ما يجلب البيته قلوب عشاق الجمايل مواليف وقلوب عباد الدراهم شتيته يا رحلة الصيف
البلاء لانتهى الصيف ما لقي راعيها ما يجلب البيته، ولا الشتاء جمعها أساسا تناتيف، ومن يذخره وقت الطلب ضاع صيته. وتبقى الجمايل بين كل المواقيف تشهد الراعيها وحيه وميته، ويعيش عباد الدراهم مكاسيف وينظر لها المطلق بنظره مقيته. وسلامتك. بيض الله وجهك، سلمت وصح لسانك، الله يجمل حالك. أبو حور تختم لنا بسالفة وقصيدة. الملك سلمان الله يجعلني فداه، أحبه حب عالمي ولا في خاطري محل. وكان ذيك الأيام طلع من المملكة في رحلة ورجع علينا وجاب أوامر تثلج الصدر، الله يخليه لنا. فجبت قصيدة تواكب الموقف. يوم هو غايب والله نحن توحدنا، فنحمد الله ونشكره نحن من بيوت ولا حتى شيباننا من يوم حن صغار، وهم يوصونا على السعود بالولاء وبالمحبة والتقدير، ونحلهم في اليوم الطويل. استاهلوا. وهو دين وعقيدة قبل كل شيء. الحمد لله. سلام. وقلت سلام يا سيف العرب يا تاج راس الأمة، يلي محبتك بقلوب الناس حب ثاني، ما قالها الا شاعر يومه نطقها فمه شاش المخيخ وطاحت الغترة على الامتاني. ونعم. هذه قصيدة في ملك ما هي بلعبة رمة، هذا فخر واكبر فخر للي وطل ميداني. ناس تحب الحاكم اللي همهم من همه نفذ وصية مس النسل الكحلاني. حبيت شعبك فاخلصوا لك والظروف مغمة، وش الغريب انهام بك شعبك بلا ميزاني. حبك مثل وبل الربيع اللي الرعود الزمه وطلالة محياك برق هيض الغدراني. ودي تشوف الناس قبل وصولكم ملتمة مستبشرين بجيتك يا طيفنا الوداني. كم شايب بالهاشمية فارين لك كمه، يلا تعاون بو فهد الحرة لبي الشيهاني. وكم يتيم ما شكا من طول يمنع عمه، ما يشتكي الا من فراق مدل هاليتماني. صقر عنابك يا السعودي لين وصل القمة، لانه تعنز فوق رج من دونه الشجعاني. وانثار بارود الحرابة موساع الذمة، الطامعين اللي جباها الاثم والعدواني. تبشر بوجه ما عرفته يا قليل الهمة والعاقبة بالضيم لك يا مرخ يا لاذاني. وحنا لسلمان دروع تلبسه والضمه، نفديك يا ابو فهد الحرة لبي الشيهاني. كل انتباهها بك ملك عادل في حكمه، ولا الجزيرة وقصرها في ذرى الجنحاني. جتنا أوامر سيدي بحر بعيد يمه، والبحر ما تلقى به إلا اللول والمرجاني. فالسجن بيت من مساجينه بري الذمة، من تاب الله عليه وشمله الغفراني. والفقر مات وجثته عار على بطن أمه، سدد على المعسر ديونه والجمد دياني. وما دام حبك يا السعودي ساريا في دمه فعن الركاب وسر، وخلك للولا عنواني. وسلامة الجميع وفرصة سعيدة حين تواجهنا معكم دليل. طيب والله وجهك وسلمت وصح لسانك، الله يجمل حالك. أسامة تشدونا بشدون جميل نختم به من عندك. ليل وبداية مغرب، ليل وبداية مغرب، والشمس قامت تغرب، والزين تواه تواه يصحى لي ويا لله. لو هو يحس بشوقي يغلي الهوى بعروقي، يا خوفي منه ينسى الوعد يا لله، ينسى الوعد يا لله. ليل وبداية مغرب، والشمس قامت تغرب، والزين تواه تواه يصحى لي ويا لله. لو هو يحس بشوقي يغلي الهوى بعروقي، يا خوفي منه ينسى الوعد يا لله، ينسى الوعد يا لله. سلامتكم. سلامتك بيض الله وجهك، الله يجمل حالك. بيض وجهكم جميعا. غريب الله يوفقك. تختم لنا. طيب الان يا بعطيهم مجموعه تشكيله على الهواء مباشره من دون تسجيل، اللي طلبوا الشيخ جار الله. طبعا من كثر ما رددناها صار بعض الناس اذا شافني ما يعرفني يقول الشيخ جار الله. فقصه الشيخ جار الله هذه قصه حقيقيه وقعت في قريه ابن الحسن في بلاد زهران. معنا حد هنا من زهران؟ ونعم الله بالقبائل جميعا. زمان ايام الجوع نسال الله لا يعيدها، كانوا الشيبان يعني كم عانوا ابائنا، يعني كلنا ما لحقنا في ايام الجوع.
نسأل الله أن يديم النعمة. فكان فيه رجل اسمه جار الله الفقيه، انتقل هذا الرجل من بلاد زهران يبحث عن رزقه ورزق عياله في بلاد نجد، وكانت بلاد نجد طبعا عبارة عن قرى. راح هناك الرجل وطبعا تغرب عن أهله 12 سنة، ما يدرون هو حي ولا ميت. وزوجته جزاه الله خير طول هذه الفترة تنتظر وتترجى أن الله سبحانه وتعالى لعله يعيد لها زوجها، وما كان في وسائل اتصالات يعني يعرفون إيش صار على الرجل. كان في واحد من هذه القرية بيسافر إلى بلاد نجد، فقالت له زوجة جار الله الفقيه خذ هذه القصيدة معك اللي نواجهت الشيخ جار الله وباقي على قيد الحياة، فأعطى هذه القصيدة من زوجته. هذه حسب بعض الروايات. تقول في القصيدة يا شيخ جار الله ايش حدك على نجد الأقصى، وش كرك في ديار ابن الحسن وانحنى لك 12 عامي وانا كل يوم اترجى، حتى موزع بريد الطايرة من نيابة، هجم علي واخذ مفتاح قلبي هربا، ما نسمع الا جناح الطايرة يا عبيدا، يا لا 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 ما نسمع الا جناح الطايرة يا عبيدا. طبعا الرجل لما راح بلاد نجد وسأل في القرى عن هذا الرجل، قالوا والله ما نعرف الا واحد جاء زمان وفي قرية من القرى بعيدة. فطبعا جلس يشتغل ويعمل من قرية إلى قرية حتى وصل إلى هذه القرية وسأل عن هذا الرجل، وفعلا وجده أن رفيقه الشيخ جار الله. طبعا الشيخ جار الله فرح فرح شديد بعد هذه المدة أن يلقى واحد من جماعته ويسأل عن أهله وعن عياله وعن زوجته، فطمن عليهم كلهم جميعا وقال كلهم ينتظرونك وفي شوق لقاك. طبعا الرجل كان مريض هناك عندهم، فرد عليه طبعا أعطاه القصيدة، وتأثر الشيخ جار الله أيما تأثر ورد بقصيدة جميلة على زوجته. وفعلا الشيخ جار الله بعد فترة رجع، وترى ما توفى إلا قريب يعني قبل سنوات. حتى والله كنت في بلاد زهران قبل فترة في مع الشيخ راشد زهراني، فراني بيت قال ترى هذا بيت الشيخ جار الله يقد أصمكتنا به. شوف هذا توفي قبل سنتين رحمه الله، الكلام هذا يمكن قبل 10 سنوات. فرد عليها بقصيدة جميلة يقول وطبعا هي الشقر اللي يسمونها بدع ورد، اللي يسمونه في اللغة العربية الجناس، اللي هو يجيب آخر الكلمة نفس اللفظ لكن يختلف المعنى. فيقول يا شيخ أو رجعنا لا في رد على زوجته يقول يا ونتي ونت الملقوص في نجد الأقصى، يا وني من سم ثعبان انت لاقتني يابا، وكل ما جاء بيشفى رجه الموت رجا، والناس ما يرحمون اللي رضا فيه ربا، يستاهل اللي على بيت الحنش يا بيدا، يا لا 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 يستاهل اللي على بيت الحنش يا بيدا. طبعا هذه قصيدة الشيخ جار الله. أما أنتم يا الشباب الصغار بعطيكم قصيدة فيها بعض الطرافة بس ترددون معي، أوكي؟ ترددون يا شباب اللي هناك، سياف، سامي، عبد الرحمن، فيصل. والله الفريق معك. تعززون لي يا شباب. يلا والشباب يرد. طبعا كان في واحد زمان يدق سمسمية وبعدين تاب وكسر السمسمية. فيقول في آخر قصيدة في مدح السمسمية أو في أن نتخلص من السمسمية، يقول الحمد لله عرفنا الدين والجاهلية تركناها، والجاهلية تركناها. نبغى نقلب مجلس أبو سراج الليلة هنا، ارفعوا الصوت. الحمد لله عرفنا الدين والجاهلية تركناها،
الجاهلية تركناها ما عاد نمشي مع الغاوين يوم الحقيقة عرفناها يوم الحقيقة عرفناها صلاة وصوم وزكاة ودين والسمسمية كسرناها والسمسمية كسرناها والسمسمية كسرناها والسمسمية كسرناها. فرد عليه شاعر ثاني يبيع بليلة. تعرفون البليلة؟ ما يحتاج. تحبون البليلة ها؟ طيب بس هذه لا ترددون. يلا نسمعكم من الترديد. يقول شاعر البليلة في مدح البليلة، وننصح الأخوان جميعا بالبليلة. يقول فيها الحق يا واد على البليلة دي أكلة حلوة ولذيذة تعشقها كل القبيلة وقيمتها والله رخيصة. بليلة كيف بلالوكي ملحن وخل خلالوكي بليلة يرحم أبوكي أصيلة والله أصيلة أصيلة والله أصيلة. فالله الله في الحبوب. حبوب البليلة يا شباب ممنوعنا من حبوب البطالة. نعطيكم قبل تنصح باقي في وقت ولا باقي في وقت ولا آخر شيء تختم به لأن طيب. الوقت أدركنا والله يجمل حالكم ويسمع. طيب فيه برضه من الطرائف في الشعر. كان فيه 2 أصدقاء وأحبه وكانوا مع بعض ما يتفارقون مثل الرجال ذا ولد عمه نسأل الله ما يفرقون. آمين. فحصل بينهم زعل لكن المحبة باقي موجودة. وكانوا الناس زمان لما يزعلون بالأدب بالشعر. فواحد منهم قام أكرمكم الله والحاضرين واشترى حذاء جميل الخوية وكتب معها قصيدة وارسلها هدية الخوية. أعطى واحد وقال ودها لفلان. طبعا هو يبغى يهينه بالهدية تأذي. فكتب معها قصيدة يقول كان زميله اسمه توفيق يقول لقد أهديت توفيقا حذاء فقال القائلون وما عليه أما قال الفتى العربي يوما أما قال الفتى العربي يوما شبيه الشيء منجذب إليه. يعني يقصد أن البعيد حذيان منجذب له. فإن توفيق يأخذ الحذيان أكرمكم الله ورجعها ثاني مرة في كرتونها وأنه يكتب معها قصيدة ورسلها له وأعطى الدليل الذا نعم. اللي ما غير الحذيان يوما بضاعتكم ردت إليكم. نعم. فقال فيها لو كانت تهدى إلى الإنسان قيمته لو كانت تهدى إلى الإنسان قيمته لكانت تهدى لي الدنيا وما فيها ولكني علمت علوما غير كاذبة أن الهدايا على مقدار مهديها. وانتهت جولتي والله يمسيكم على خير الله بعضنا فايت يا من حاضر يا سارينا. بتهيضنا كلنا. شكر الله لكم جميعا وشكر الله للأخوان القائمين على خيمة أبها على استضافتنا وحضورنا مع هؤلاء الشباب وهؤلاء النجوم. ونسأل الله كما جمعنا وإياكم في هذه الخيمة أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. أبو حور طلب الخاتمة ما بنرده. سلام. من مكان قد عندي طريقة عندي 3 بيوت إلى قد بروح لابد نفعلها. يقول لي بالله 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 يا مزين الكيف لا تحرق الدله يا مزين الكيف لا تحرق الدله بالله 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 لا جيت انا ساري الدرب بندله لا جيت انا ساري الدرب بندله بالله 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 ما نخضع الا من الشرع والمله ما نخضع الا من الشرع والمله. الله يمسينا بيض الله وجهك صح لسانك. الله. نشكر ضيوفنا الكرام المميزين الذين امتعونا في هذه الامسيه الكريمه. ابو الغريب الله يحييك وشاكرين لك تلبيتك للدعوه وكذلك ابو حور عبد السلام الدهمشي شكرا لك تلبيه دعوه خيمه ابها الدعويه الثامنه. حسن بن يحيى السرحاني المنشد اسامه المانع المنشد طارق السرحاني المنشد علي بن حمران. شكر الله لكم جميعا حضوركم. نشكر للجمهور الكريم داخل الخيمه حضورهم ونشكر للمشاهدين عبر الاثير وعبر النقل هذا الحضور وهذه المشاهدة. شكرا لكم جميعا على هذا الوقت وعلى هذه المتعة
مع الضيوف المميزين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.